السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا محدثكم نيوزاغورا انفو. في هذا الدرس سنقوم بشرح طريقة تصميم علم مع وضع حركة كما تلاحظون في الصورة. الآن نتوجه إلى برنامج البلندر، نقوم بحذف المربع وتعويضه بهذا الشكل. بعد ذلك نقوم بوضع الشكل على هذا، أن يكون الشكل عمودي بهذا الشكل كما تلاحظون. بعد ذلك نحاول محاكاة أبعاد العلم هكذا، مثلا هكذا. بعد ذلك نذهب إلى الإيديت مود ونضيف مجموعة من النقاط هكذا. لإضافة النقاط عليكم الضغط على كنترول زائد آر. كذلك نضيف نقاط في الأعلى كما تلاحظون. بعد ذلك أقوم بإضافة صف من النقاط في الأعلى تكون قريبة إلى النقاط العلوية هكذا، وصف آخر بالأسفل هكذا. بعد ذلك أقوم باختيار نقطتان في الأسفل ونقطتان في الأعلى. الهدف من هذا هو صنع الرابط الذي يربط بين العلم والعمود. سنقوم بالضغط على E. بعد ذلك نسحب إلى الوراء هكذا. بعد ذلك أتوجه إلى Object Data وأختار زائد، ثم أطبق أو أفعل ما اخترت. بعد ذلك أذهب إلى محاكاة الثوب والملابس، ثم أختار الجروب الذي فعلته في الأوبجكت داتا هكذا. في هذه الأثناء أقوم بتصميم عمود وليكن على هذا الشكل. بعد ذلك سأقوم بالضغط على بلاي لأرى الأنيماسيون كيف هي. كما تلاحظون العلم يتحرك، لكن هناك عيب، أي أن العلم كما تلاحظون يدخل داخل العمود كما تلاحظون. لتصحيح هذا الخطأ سأختار العلم عوض، سأختار أختار العمود وأضغط على
كوليزيون، ثم أعود وأضغط بلاي. ستلاحظون أن العلم أصبح يرتطم بالعمود ولا يدخل به أو فيه. بعد ذلك علي اختيار خامة مناسبة للعلم عن طريق الماتيريالز، أضيف ماتيريال جديد هكذا، ثم أذهب إلى تكستشر وأضيف صورة، ثم open. بعد ذلك أذهب لاختيار الصورة المناسبة. أنا سأختار صورة أو علم فلسطين الحبيب هكذا. بعد ذلك أذهب إلى مرة ثانية إلى الإيديت مود، لكن في هذه الحالة سأختار كافة النقاط ما عدا الأربع نقاط التي هنا، لن أختارها لأني لن أعمل عليها تكستشر. ثم أضغط على E هكذا وأختار نافذة جديدة، ثم أذهب إلى الإيميج إديتور وأختار نيو أوكي، ثم أختار العلم. أرى أنه مناسب تماما مع النقاط. بعد ذلك أقوم بتفعيل الخامة عن طريق ديسبلاي تكستشر سوليد، وأقوم بعمل بلاي لأرى نتيجة العمل. كما تلاحظون العالم يجب تنعيمه، سنقوم بذلك عن طريق سموتش، ثم مرة ثانية. كما تلاحظون العالم أصبح جيد، ينقصه شيء واحد هي الرياح لإعطاء واقعية أكثر. لعمل ذلك اختار الرياح من هنا كما تلاحظون. بعد ذلك أعمل روتيت للرياح أو للمروحة عن طريق الضغط على R وتدويرها هكذا، ثم أعمل على إرجاعها إلى الوراء والزيادة في هذه القيم. كما تلاحظون أقوم بالزيادة في هذه القيم، كلما زدت في القيمة ازدادت قوة الرياح. بعد ذلك أضغط على بلاي وألاحظ النتيجة. كما تلاحظون الآن سأعمل على تغيير لون السماء هكذا وفاعل الواقعية. بعد ذلك أضغط الرندر لا أرى النتيجة، أظن أن النتيجة جيدة.
في هذه الحالة، إذا أردتم أن تقوموا بعمل أنيماسيون، ما عليكم سوى الذهاب إلى الرندر. أول شيء نذهب إلى جودة الصورة. عادة أختار الHD TV 720 لأنها جيدة وخفيفة نوعا ما. بعد ذلك اختار مسار الحفظ، ثم نوعية المقطع، هل هو صورة أو مقطع فيديو. عادة اختار الMPG، ثم بعد ذلك أقوم بالضغط على أنيماسيون وانتظار انتهاء الأنيماسيون. إلى هنا أكون قد أنهيت شرح هذا الدرس. أتمنى أن ينال إعجابكم، وشكرا على تتبعكم، وإلى اللقاء.